القرعة، عطونا القرعة. هل ما نشرنا الروح فيها الا لاجل مشاهديها. ايه نفس عليها. Stop. هلا مرحبا، شرفنا الحطاني عمر. عمر مرحبا ومسهلا يا عمر، اول المجانين يقول عمر. والله اني اعقل واحد فيهم. مرحبا يا عمر، تعال هنا يا عمر، تعال هنا. اللي بعده عطونا القرعة. Stop. حمد لك احمد الاكلبي. هلا يا احمد، يلا يلا يلا، اول منافس. اللي بعده. انا ماني منافس. لا لا، ما في، ما معي هنا منافس. عطنا القرعة. لا تفكروا للتنافس، لا تعكروا واحذر. Stop. تعال يضحك، ارحب. يلا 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 يلا، هنا هنا هنا. اللي بعده. خلنا فريق يا ابو حي، خلنا فريق. ما في فريق، جعني مع عدوك. انت ذال خايف. القرعة. Stop. تعال يا مطيري، تعال يا بندر، تعال استاهل. ارحب ارحب. هالبقى اللي بعده. Stop. تعال يا شمري، تعال تعال هنا هنا. اللي بعده. Stop. Stop. تعال يا القريني، واخر المنافسين لهذه الجولة. بندر بندر. هلا مرحبا ومسهلا يا شباب. طيب الله يحييكم، تحية الوطن. اتمنى منكم سلمى ناخذها بمنافسه وناسه شريفه. الغش ما نبيه، لان الغش طال عمرك بقول لك استريح. ابشر. مخصوم على كلف وطلعت من المنافسة، ما لها لزوم. انتم ذراعك، ادري انكم الان قاعدين تتنافسون، لكن عاد راح يبدا الشر الشرير. انا ما يقولون البداية من هنا. 1 2 3 4 5 6. حلوين؟ طيب في مشاورات بيننا. نبدا المضمار عشان نشوف الصور. البداية عندي انا صح؟ البداية من يمين، من 1. اعطونا المضمار، موجود عندي. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. هذه اعطونا الشاشة الخلفية اللي ورا. حلو. طيب هذا الترتيب يا جماعة الخير. نبدا نقول بسم الله. القمر. حلو حلو، بداية حلوة. طيب السؤال الاول لك يا عمر، يقول من انجازات الرؤية نحو مجتمع حيوي ترتيب المملكة في تقرير السعادة العالمي لعام 2023. الخيارات تقول 29 30 31 33. كم ترتيب المملكة في السعادة؟ التايمر معك يا عمر. كم معي وقت؟ معك 30 ثانية، معك 20 ثانية. يلا يا ولد يلا. 29 أنا شاك 30 31 33. أنا شاك في إجابتين، لكن 90% أنا تقريبا رقم 30. يقول 30 متأكد؟ إن شاء الله. طيب الجواب يقول 30، وعطونا المضمار ونقدر نقول أول شيء الجواب صحيح ولا خطأ؟ الجواب صحيح. الآن قفز معنا قفزة 300 نقطة، لكن نبي نشوف الكاش ايش تقول. عطونا مضمار، عطونا، خلينا نشوف وجه انت ميل فيه شوي نشوفه. هلا نقفز معنا. اقفز. عطوه قفزه حلوة وان شاء الله يرجع. كيف يرجع؟ اقفز اقفز. طيب الكاشه وش تقول؟ وش مكتوب؟ لان كل مرحلة لك خيار، الخيار ذا الانتقال الخطوة التالية. روح قفزوه، مبروك معك 500. الان يا عمر انت ضمنت كم؟ 700. يستاهل. انت ضامن الان 700 غير ال 300. حلو. حلوين؟ حلوين. يلا ما شاء الله تبارك الرحمن. عطونا المتسابق اللي بعده اللي هو احمد الاكلبي. هلا ومرحبا يا احمد. مرحبتين. طيب نبدا السؤال يا احمد. تفضل طال عمرك. طيب السؤال يقول: تأسس المركز السعودي لسلامة المرضى 2017 2018 2019 2020 وال timer معك. تأسس المركز السعودي لسلامة المرضى 2017 2018 2019 2020. معك 20 ثانية. يلا يا لكلبي، يلا يلا. 2017 2018 2019 2020. سريع. 2018. 18. ما شاء الله تبارك الرحمن يا لكلبي، بيض الله وجهك، لأن جواب خطأ. الإجابة الصحيحة اللي هي 2017، قريب ما بينهم الا سنة يعني كويس. هي 2017 2018. طبعا احمد انت باقي في مكانك بداية المضمار، اشكرك. لسه باقي يبيلك تحمي شوي عشان تنطلق. شو بس بس انا متاكد انك راح يكون على لك خشمي. انطلاقة قوية. يكفيني سميك طال عمرك. ابشر سعد. شكرا. اللي بعده هلا ومرحبا. دحام مرحبا بك. الله يبقيك. متحمس؟ طول عمرك. الله الله. دحام اللي بينطلق لازم انه يكون حيوي شوي. متوتر. هرول مكانك. متوتر. هرول هرول هرول. عيش أبشر عيش بس. انك تهرول. ايوه يا سلام عليك. بيعاوني السؤال باللياقة ذي. يقول يا دحام: اسلم. يوجد أطول نفق في العالم لنقل المياه المحلاة: الخبر، الليث، الطايف، جدة. الليث، الطايف، جدة، الخبر. الخبر، الليث، الطايف، جدة. آه. يلا يا ولد يلا، باقي 12 ثانية. الخبر، الليث، الطايف، جدة. الطايف. يقول الطايف وين ما ظنتي، لكن نقدر نقول يا كنترول ايش يقول الجواب؟ اخ خذلتني، بس مبروك. الله يبارك فيك. طول عمرك. يا محبين التجدد. عطونا المضمار نشوف انطلاق الدحام. عطوه قفزة حلوة هنا. هلا والله يا دحام انطلق، لكن خلينا نشوف الكاشة وش تقول يا دحام. يا رب. يلا يا دحام، يلا في خاطري قفزة. العودة الخطة البداية، ارجع مثل ما كنت. والله ما اخليك لحالك. ارجع والله ارجع. ترى رجعت عشان رفيجي في بس. شيء اعرفه، ارجع ورا. يا اللي تبي طلعت ترى ارجع ورا، يا اللي ورا تبي طلعت ترى ارجع ورا ارجع ورا. المشكلة إن كان الله الطايف. الله الله يا سلام. هلا دحام معك 300 على قيمة سؤال، لكن انت طلقت ورجعت، لكن معك 300 تستاهلها. تستاهل الطيب. هلا بندر. بندر وين بندر؟ ارحب يا ارحب بندر. ارحب. مرحبا بك يا شيخ. هالبقاء جاهز؟ باذن الله. طيب السؤال يقول يا بندر: موقع تراثي سعودي مسجل في قائمة اليونسكو. حلو. عين زبيدة، سوق عكاظ، جدة التاريخية، وادي فاطمة. ال timer معك ونقول بسم الله. طيب. عين زبيدة، سوق عكاظ، جدة التاريخية، وادي فاض. ما عاد بقى شيء. إيه. 13 12. سوق عكاظ. يقول اتوقع يعني ما بين سوق عكاظ وجدة التاريخية. اخلص بسرعة. جدة التاريخية. طيب يقول جدة التاريخية، جدة التاريخية، لكن الله يهديك يا بندر. مبروك يا بندر، راح يا بندر، يا سلام. محبين التجدد والتسلسل والتردد. يا سلام. عطونا المضمار، هلا بالمضمار اللي ان شاء الله انه يقصي حد الستة الموجودين. المضمار وبندر قفز قفزة، قيمة سؤال 300. الكاشة وش تقول؟ يلا يا ربي وانت ربي. الاول اهلنا. اقصى. اسلم. عطوه حقة ليه؟ لا اقصاء ليه طيب؟ مع السلامة. طيب 300 يا احمد. مع السلامة. يا كم كسبت؟ 300؟ في اختيارات. 300؟ ها؟ 300؟ ابي 300. يستاهل. العب القطيعة. يستاهل 300. يستاهل 300، يستاهل 300. برا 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 برا. الله موفقين خير يا الربع. ابي نعلمك بندر، ما ابي احزنك شوي. انت كم كسبت؟ 300؟ ايه. تستاهل ولا شيء. روح روح. ايوه برا. عيال صراحة انا توترت من الشماغ يا عيال. العب. بسم الله ما شاء الله على هالشعر، ما شاء الله. يلا يا اي اول اللي جاء مقصاء انا استانست صراحة. تستاهل يا بندر، تستاهل، هذا حظك، شو نسوي معك؟ طيب ايش رايكم نشوف المضمار؟ نشوف المضمار، نشوف ترتيبكم. يلا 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 حطونا المضمار. يلا يا عمر. عمر انت المرحلة الآن الثانية يا عمر. هذا اكتور عمر هنا. زين احمد خط البداية انت. دحام رجع طبعا عشان احمد وبندر اقصاء. باقي تركي وباقي ناصر. بسم الله. تركي العب. السؤال يا تركي. يلا بسم الله. يا ويلي. طيب يقول يوجد مسرح مرايا والذي يعتبر اكبر مبنى في العالم مغطى بالمرايا في المدينة المنورة، العلا. تبوك، القصي. العلا. يا رجل يا رجل يا رجل يا رجل يا رجل. يا تركي خوفك يطلع اقصاء يا رب. لا يا ايوه. محبين التجدد والتسلسل. فوق فوق فوق. الله عليك يا تركي، هنا الثقة، هنا الثقة يا تركي. الله. هذا الصح. بسم الله. هنا المجنون الأول، هنا اللي ما خلى ال timer يبدأ. الحمد لله. بسم الله. عطونا المضمار. يا ويلي اللي ويلي. يمكن يقصيه لا يا وذكاء. لا يا رب، ما لا يا ندري رب، عاد، ما ندري. لا يا رب. عطوه قفزة حلوة. عطوني قفزة يا جماعة الخير في المضمار. اوبا عطونا الكاسة شو تقول؟ يلا يا رب. إذا كان اقصاء ترى مالك شيء يا تركي. الامور طيبة ان شاء الله. وإذا وصلت خط النهاية ترى مبروك ألف لك، واستمتع واضحك. وفي هدايا وفي غيره، في أشياء حلوة. وعطونا الصندوق ايش يقول؟ الله! مبروك! الأول جاب، الأول خط النهاية. شكراً. مع ماراثون انطلاقة. الحمد لله. الخبر زاد انتفاخه. حكاية. خلاص روح إليك. شكرا شكرا شكرا. يستاهل الآن الطيب. يا تركي مبروك عليك 1000. الله يبارك فيك. مبروك عليك 300. الحمد لله. وربحت معنا 1300. هنا القوة يا تركي. هنا الجنون. هنا الجنون. هنا تركي. ايوه. شكرا شكرا لكم. تعال خلينا bye نشوف bye تركي. bye. تركي تركي تركي، تعال شوف شكلك بالمضمار كيف تقفز كذا. اعطونا تركي بالمضمار. اقفز شلون؟ اقفز. تقفزي كانك كذا حصان، فهمت علي؟ روح. اوه مبروك يا تركي. شكرا شكرا. يعطيك العافية. يا مرحبا. يلا يلا روح روح، اسمع دقيقة، تعال تعال تعال. روح قفز. والله اقفز عادي. ايه روح روح روح. بطير عادي، بطير العيون. يلا. يا تركي، راضين عن انفسكم؟ راضين؟ راضي انت يا مطيري؟ راضي؟ حظي. واحد اقصاء واحد مضمار. هنا المضمار، هنا المفاجآت، هنا اشياء قوية، هنا احمد رحيم، هنا مدري هنا. هلا بالقريني، هلا بناصر. يا مرحبا. مرحبا بك. الله يسلمك. شرفتني. الله يسلمك. انا سعيد جدا تواجدي معك. الله يرحمك. انا سعيد جدا بالصوت الجميل اللي سمعته. الله يسلمك. اشكرك صراحة. الله يسلمك. انت والعتيبي، الذيابي، ام الدوم 511. لا لا ما صح لسانك. لا صح بداك يا ابو الحي. طيب السؤال عندك، انت لحالك ادري هنا تحس معاناة، عادي خليك مكانك. طيب السؤال يقول: تصدرت المناطق بأكبر عدد من الحرف والحرفيين ضمن إطار جمعية الحرفيين السعوديين. مكة المكرمة، الرياض، القصيم، المنطقة الشرقية. المضمار ال timer معك يا حبيبي. الخيارات تقول: مكة المكرمة، الرياض، القصيم، المنطقة الشرقية. يلا يلا. يا ويله. مكة. جاه الأقصاء. مكة مكة. 10 ثواني ايش يقول؟ مكة. يقول مكة. الله يهديك، الله يسامحك. مبروك يا قريني، تستاهل تستاهل يا قريني. والتودد في الحكاية والتعدد. كان تطير ماراثون أحلى حكاية. مع بداية أحلى. عطونا المضمار، عطونا المضمار اللي فيه المفاجأة الحلوة وخلوه يقفز القفزة الحلوة. يقول ناصر أنا قفزت الآن، ولكن وش يقول الصندوق؟ يقول لا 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 لا، هنا جوي، هنا جوي. ناصر يا حبيبي، الصندوق يقول لك عندك ثلاثة ثلاثة. تعال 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 تعال. يقول لك ركز معي، يقول لك عندك ثلاثة هنا، ارتفع، اقف. ابيك تروح مكانك زين، تاخذ شهيق زفير وتعطيني اسم واحد كذا تطيره زين. ارجع ارجع. عاد اروح اسلم عليه. طيب لا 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 ما تسلم عليه. ليه؟ ما ابى اقصيه. لا لا ابيك تقصيه وانت ما تشوف شيء. وانا ما اشوف؟ ما تشوف شيء. دقيقة. عمر القحطاني. دقيقة. عمر عمر برا. برا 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 برا. يلا يلا يلا. اروح اتصور، اروح تنقيز. هلا والله. هل انت راضي عن نفسك؟ الله يهديك، وتعبتنا معك وصوتنا راح، واخر شيء يجيك واحد يطلعك. عطونا المضمار عشان نشوته من المضمار. يلا شو اثنين اطلعوا من المضمار، والمتصدر الى الان ناصر يا جماعة الخير. سنطير. اوف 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 اوف. عمر طار عليك كل شيء. هنا بدا التنافس القوي. نرجع لك يا احمد. هلا ومرحبا. طيب احمد جاهز؟ ما حقها. السؤال يا احمد، احتلت المملكة المركز في مؤشرات الخدمات الرقمية 2023. تعدينا السؤال، أنا آسف، إذا يرضيك ما أقصد، سامحني. طيب السؤال يقول: شاركت أكبر بعثة نسائية في تاريخ المملكة في دورة ألعاب الأندية العربية الخامسة للسيدات في الشارقة، وحققت البعثة 11 ميداليات، 12 ميداليات، 13 ميداليات، 14 ميداليات. ال timer معك، ال timer معك يا حبيبي، لا تناظرني كذا، لا تناظرني، لا تناظرني بعينك، لا تناظر. يقول لك 11 ميداليات، 12 ميداليات، 13 ميداليات، 14 ميداليات. وش يقول احمد؟ ترى اي واحد اسمه احمد ذكي، اخلص علينا. اقسم بالله صعب. timer بدا يا شيخ. اي 12. يقول 12، الله يهديك. مبروك! جاوب جواب. انا الحظ يقول لك صعب. اطلع. اعطونا المضمار، اعطونا المضمار. خلوه يقفز الاكلبي. قفز معنا. طيب نبي نشوف الصندوق. احس انه شيء حلو اليوم الصندوق. يلا يا رب. شو يقول الصندوق؟ اوه يستاهل 500 ويقفز قفزة هذا. اقفز معنا. ساطير. الله الله الله، يعني الآن معك، شوف معك 300 قيمة سؤال، وكل 500 اللي كسبتها، و500 مكانك، يعني كسبتها هذه زود، يعني معك 1300. يستاهل يستاهل يستاهل. يلا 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 يلا، اللي بعده جاهز معنا، متحمس، عايك. الو. ايه دحام. انا خفت من السؤال اللي قلته قبل شوي، اخاف انه لي اللي قلت لا طمرنا سؤال، يعني ما تبي السؤال اللي قبل شوي؟ انا مرعب شوي. خلاص ابشر، تبشر في الجنة. السؤال قبل شوي. طيب السؤال يقول، غيرت السؤال ترى، ها حبيب قلبي. تعد المملكة أول، ثالث، خامس، سادس دولة تحصل على عضوية مجموعة العمل المالي. الخيارات تقول، أعيدها مرة ثانية: أول، ثالث، خامس، سادس. ال timer معك يا أخي. أول، ثالث، خامس، سادس. أول، ثالث، رابع، خامس، سادس. جاوب يا أخي، ايش تبي؟ 10. طيب وش يقول؟ ها؟ أول، خل هذا، خل أول. إيه أول، أول، يقول أول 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 أول، لكن أنت الأول. مبروك. قلت والله ما ردها، خلها الأول. يلا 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 يلا. ماراثون أحلى حكاية مع بداية، لا تفكر ولا تنام. يا أبو رحيم يا أبو رحيم، الله الله. المضمار، عطوا المضمار. الميدان يا حميدان، بدا السباق، بدت العلوم الزينة. يلا يا المضمار، ايش يقول يا بداح؟ يقفز، ولكن الصندوق ايش يقول؟ شوف الان متساويين، تشوفون الشباب متساويين الان. الصندوق يقول لا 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 يا ابو رحيم، لا يا ابو رحيم، قل غيرها، لا قل غيرها. ما شاء الله تبارك الرحمن. الصندوق يقول لا، لا. الله يسامحك. ركز معي، أهد 500 خطوة لحد المتسابقين الموجودين الآن معنا. قل لا إله إلا الله. دقيقة دقيقة دقيقة، اللي طلعتوه قبل شوي عشان 300 أعطيه 500. اسمع، راح سير بس. الله عليك، أنت عطيتها من؟ اعطيتها بندر. بندر. طيب. تستاهل بندر، بس ما راح تجيك يا بندر. ليه؟ احمد ليه؟ بشوف الخوه، بشوف من تعطيها. الان عطها منافسينك واحد منهم. صدق. اجلس اقعد، حظك انا ما افا. صدق. لا يا ابو الحي. ليه طيب؟ تراها طلبه على طول. راح يا ابو الحي. كل لا اله الا الله، كل لا اله الا الله. حق. الحين الخطوة وين؟ الخطوة عندي. طيب غلط انه يطلع من الخطوة يروح يمين عشان يعطي واحد. انا سمعت كلامك عشانها عندك. عادي عشان اركز يعني. هو يعطيها من؟ طيب الموضوع الحين. بسيط جدا. الان من تعطيها من منافسينك. انا كنت منافس. انا كنت منافس. لا تحسب 1 2 3. لا انا عندي بسم الله أنا الرحمن انضغط. الرحيم، دائما مفصلها حروف، والحرف الاخير اللي يقف عنده ياخذها. طيب يلا. وش يقول الحرف الاخير؟ يقول عينك كأنك تقول الناصر، وعينك أنا تروح والله لأحمد. كلهم عينين في راس. كلنا والله واحد. كلهم عينين في راس. كلنا واحد. لكن بسام خصوصي مشعر مدري وين راح. الرحمن روح يا رجال، الرحيم. نقاط، روح. استاهل. والله وجهك. ناصر. راحت اي والله وجهك. راحت الناصر. اعطونا المضمار. يا الله وجهك ابو عبد الرحمن. وجهك. طور المضمار. راحت 500 اعطيته. حرام عليك. يستاهل. استاهل. يعني معك كم؟ 800. لا معك 700 800. 800 اي. حرام عليك ما رحت. الله يهديك. اخ ما رحت فين؟ طيب السؤال اللي يروح الناصر الآن. جاهز يا ناصر؟ جاهز. احتلت المملكة المركز الثالث الرابع السابع التاسع في مؤشر، لا قريناه قبل شوي، مكرر في مؤشر الخدمات الرقمية 2023. قريناه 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 قريناه. لا ما قريناه. الا جاوبه من جاوب؟ احمد. لا احمد كان جوابها الاول، هنا ما في اول. صح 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 صح. سلام عليك سلام عليك. ها طيب يا سلام، اقسم بالله ابى اتمها، اسمع ابى اجاوب بدون وقت. أيوة. الثالث. يعني انت الحين يوم انك اخترت السؤال انت واثق؟ الثالث. ايش الثقة ذي؟ الثالث. من معلمك؟ الثالث. مبروك. الثالث. مبروك. الثالث. مبروك. روح. يا احمد. يا ناصر يا ناصر فلوس حقي انا. عطونا المضمار. اعطي 500، اعطني اياه. عطونا المضمار. شوف المضمار. والله ناصر راح، بدا النافس. اقفز يا ناصر، ما عاد بقى لك شيء على القفزة. عطونا الصندوق. تخيل يرجعك مكانك. تخيل اقصاء القهر هنا عاد رجعني. بس انت الان كاسب كم؟ 800. زين، والحين 300. ومكانك الان 1100. عليه 700. عليه 700. طيب. يعني كم كله؟ نقول مثلا 700 800 كم؟ 1500. 1500. تخيل تاخذها. حلوين. عطونا الصندوق. يا حول الله. المتسابق الثاني اقصاء من المضمار. من الثاني؟ يا حول الله. من هو؟ عقوبه. اللي بعدك من؟ ايه اشوى. ايه انا بدي. وقف. ابي. تكفى اخلص والله انا ما هو بنت تدري. الا تدري من؟ انا. قلنا المتسابق الثاني. مع السلامة. يعني تعال تعال تعال. ها انا. ايش فيك تمشي؟ اكيد ان انا. الله يهديك خلاص okay. هو. طب 1005. ما على الله على الله. انا يا رجال. ايش يقول قبل شوي قلت؟ ارجع ورا ارجع ورا شو اسمه؟ ارجع ورا. لا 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 لا. اطلع فوق. ايش رايكم نبي نشوف الثاني من هو؟ ايش رايكم المضمار؟ نبي نشوت المضمار. تعالوا تعالوا الاثنين. بسم الله. انا ماني معهم. بسم الله بسم الله. المضمار. اعطاك الضحكة. مرة يا الاكرمي مرة. وراحت عليك نقاطك يا الاكرمي، يعني تعبت معنا وبولا شيء. تعال هنا. ها اجي قدام. تعبت معنا وبولا شيء. لا لا فلوسي. طلعت بلوشي بلوشي. انا كم معي فلوس المقعد. والى هنا قولوا لا اله الا الله. حق. قولوا لا اله الا الله. حق. قولوا لا اله الا الله. حق. الموضوع الحين حامي، عندنا اثنين والميدان يا حميدان. حلوين. ابداح عندك سؤال الان. دحام مطيري. دحام. الله الله. دحام ونعم دحام. ما عندك عليك سؤال الان. هل انت رجال تبي تقصيه تاخذ عليها الاولى تروح ولا بياكلك القلب؟ حلوين. يلا. جاهز؟ يلا. جاهز؟ يلا. صح صح. صح. صح صح. نعم. السؤال يقول: برنامج جودة الحياة أحد برامج رؤية السعودية 2030 انطلق عام 2018 2019 2020 2021، وعطني ال timer. كم مرة كم. طيب يقول 2018 2019 2020 2021. اخلص على 2018. كيف؟ 2018. 2018. افا بس تستاهل، مبروك. تستاهل الطيب. الله عليك الله عليك يا دحام. دحام كم معك الحين؟ كم سؤال جاوبت عليه صح؟ في ثلاثة. معناها معك 900 صح؟ بس ما تحركت من مكاني بالاول. خليك من المضمار، كم معك سؤال؟ ايه 900. 900 صح؟ إيه. تكفى لا تقول انا لي. اشوف حظك الان، اعطوني المضمار. والله انا ظن خير. طيب شعرت من فوق قاعد بلتب. لا لا لا، عطوها القفزة دحام. الان ضمنت 700، لكن الصندوق ايش يقول ما ندري. طيب الصندوق يقول يا دحام ربي انت ربي. يا الله لو تصير اوه مضاعفة قيمة السؤال. يا سلام يا سلام الماضي. يا سلام. يعني معناها صرت 600. وش 700؟ السؤال اللي ولا كم؟ اللي قبله 300. ايه صارت 600. ومعها كلها كم معي؟ ومع ال 700 كم؟ 1400. 1300. 1300 ايه. وتستاهل الفوز يا دحام، تستاهل الفوز يا دحام. الله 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 الله. يوه يا قرني قرني صرح. قريني صريني ونعم ونعم يا قريني. صرح، ابيك تصرح. خربت الامور، تعصب وصرح ولا انطرش ماضي. لا بالله ماني بناط، لان راحت عند اهلي. لا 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 لا، من انت بداخل بيننا يا ابو رحيم. لا لا من انت لا. بداخل بيننا فديتك. لا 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 لا. من انت بداخل بيننا. صرح صرح صرح. انا توني راد ماني بداح صرح. بداح صح. دحام دحام دحام. انا غادر عن واحد من العيال. دحام صرح صرح يا رجال. انا خايفين خايفين. لا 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 خايفين. قدم لي الطيبة. خايفين يا رجال خايفين. لا لا يا عيال وقفوا، في احد يصرح في الميدان. ما هو ما هو صرحوا. شفت جاب الميدان حيكم هنا ميدان تحدي. الرجال اللي يجي لازم يقول ايه. ما هو انا اللي اقدم الطيب واعود. ترى الفلاجيل مشروعه، ترى الفلاجيل مشروعه، ترى الفلاجيل مشروعه. حنا ترى اللي شربناه، حنا ترى اللي شربناه، حنا ترى اللي شربناه. والله شفت كيف صرح؟ لا صرح. لا، رديت عليه. احنا شو يقول لنا هو رد عليهم. خلاص. بسم الله، ما حد منهم وصل خط النهاية، واللي بيصل ان شاء الله نفرح ونستانس معه. اخر سؤال موجه لك يا ناصر، شر بس سعد. واخر سؤال موجه لك. دفنها. يلا يا دحام، دحام يا دحام. ناصر يا ناصر، السؤال عندك يا ناصر. اسلم. رؤية المملكة العربية السعودية عام 2030، خيارات تقول: هي رؤية لتحقيق الاكتفاء الذاتي في الغذاء، رؤية لتطوير قطاع النفط في المملكة، رؤية استراتيجية للتحول الاقتصادي والاجتماعي والتنموي في المملكة، رؤية لتطوير القطاع التعليمي فقط. خيارات عندك والشاشة عندك. لا عدها. اقرب لنا الشاشة، اقرب. سخلص علي ال timer معك. طيب عدها. قدامك في الشاشة. انت عدها. خلوه. يلا. خطير يا ناصر، بدينا شفت كيف؟ شوف فككت مواصيل. 9 ثواني. استراتيجية للتحول الاقتصادي والاجتماعي والتنموي. تأكد؟ ايه. الله يهديك. صح. شوف انت ما رجعت تقراها لنا. صح. يا محبين التجدد والتسلسل والتودد في الحكاية والتعدد. تستاهل الطيب. تستاهل الفوز يا ناصر. الطيب جميع. يا دحام تستاهل الفوز يا دحام. لا لحظة. طيب. مبروك الآن 300. قيمة سؤال. حلوين يا شباب. قبل المضمار أنت كسبت لك 300، بس كم سؤال جاب؟ كلها جاوبتها صح. كم؟ 1005 والحين كم 300. سؤال؟ كم سؤال؟ كيف كم سؤال؟ كم سألتك سؤال أنا؟ كم أعطيتك سؤال؟ 4 الظاهر. 3؟ طيب 3. 3 أسئلة. اسلم. احنا متفقين ان كل رجال له 3 أسئلة. طيب. دحام اخذ اسئلتي كاملة. ها. كيف اخذ اسئلتي كاملة؟ بعلمك. ها اسلم. وجهنا لك كم سؤال؟ 3. 3 وانت الان هذا الثالث. طيب. هذه الاتفاقية. حلو. لكن يعني هذه اخر خطوة الان في المضمار. ها. نبي نشوف الصندوق ايش يعطيك. ان اعطاك الشيء الزين يا سلام، مبروك. الله يبارك فيك. وان اعطاك على وقع نقدر نبارك للوحش. الله يبارك فيك. عطونا الصندوق وعطونا المضمار. مي برايحه بعيد يا ابو رحيم. عطونا الله المضمار. شوفوا قفزة ناصر. قفزة ناصر. طيب يا ناصر. يا ربي وانت ربي. وقف وقف وقف، لا حد يعطينا الصندوق. وجهك على الجدار. وجهك على الجدار. يلا. تعاقبنا. انت وصلت خط النهاية الآن، لكن نشوف الصندوق ايش فيه. وقف. وش يقول؟ انت الآن كسبت 1000، ترى انت كسبت 1000، لكن الصندوق ايش يقول؟ ما ندري، لانك وصلت خط النهاية. انت مبروك، انت ضمنت 1000، لكن اصبر. لا وقف، لا تناظر. لا لا، ما رقبتي. اعطونا الصندوق ايش يقول؟ اختر متسابق ليقاسم كل خطواتك في المضمار. شلون؟ لا لا، من اللي هنا ولا من برا؟ الله. لا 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 لا، ما فهمت انا، ما فهمت. انا بفهمك. كم كسبت؟ اخذت 1000 الحين. حسابك كامل اللي اخذت 2005. معك 2005. اي. اختار لي واحد يقسمك. يقسم لي كيف؟ يعني 1005 درهمك كيف؟ 750 750. انت كسبت 2400، 300 و500. طيب. و300. طيب. و300. ها. وخط النهاية 1000. ها. هذا كم؟ 2400. طيب. نصها كم؟ 1200. 1200. انت حصل لك 1200، تعطي 1200 الثاني لمن؟ عادي لو من برا. علمني. انا اسال. يا اخي ترى هي واضحة المتسابق. خلاص واضحة. يعني اللي بتعطيها ال 1200 من؟ ابو نادر الشاعر. كويس، لكن معليش معليش، لكن مبروك ال 1200 دحام. الدحام. دحام دحام كم معك الان؟ 1500 و 1200 2700. يعني 2700؟ والله حقت انها 2700. متاكد؟ ان شاء الله. معك 2400. 300 سقطت سهوا من ناصر، اخذت 300 تدبلت 600 300. ايوه 300 اوكي 2400 يا حبيبي. طيب ارجع ولا امشي ولا شيء؟ لا اصبر، القرب منه زين. خلنا نعطيكم النتائج الحين. تستاهل. تركي الشمري وصل خط النهاية وفاز معنا ب 1300 ويستاهل. 1300 يستاهل. عمر القحطاني مالك ولا شيء، يستاهل. احمد الاكلبي اقصوه يستاهل. اللي بعده من؟ دحام 2400 ويستاهل. العمارة بندر المطيري ويستاهل. اقصاه يقول انا استاهل. مالك ولا شيء. ليش ما صفقتوا؟ لانه ما يستاهل. يستاهل خلاص. ناصر القريني 1200، ونقدر نقول يا دحام ايش يقول الشيله؟ تستاهل الطيب، تستاهل الطيب، تستاهل الطيب.